جول. خلينا نسوي الحركة. جول يا أعزائي. هذا لاعب لديه أكثر من كؤوس، فإنه لاعب لأنه يملك الطاقية ويقدر أن يصد الخطابة. أوه 15 لا 24. الآن أوه ماي جاد هكذا. لدي متابعيني يكفون حدي ويدافعوا. لن تقدر أن تسجل. شفتوا؟ أنا قلت لكم كرسي سيارة. مش عم بتساعدوني عشان هلا عم بتهاجموا علي. هلا بلشتوا. يلا خليني اكفي هاد. ساعدوني. ايوه ساعدوني يلا. طلع بعيد كثير. صار بس كثير كم اخوه. انا بس اقرب على الجول بتلبك. هو نطته عالية كمان. شفتوا شو نطته عالية. ربح. رح نعيد الزق ونشوف إذا بنربح. وأكيد رح نربح إنه نحن بننهزم بس من شيء طريقنا بنرجع. قلت لكم انتصر. فلكنها لا يسجل كرة بعد الآن. هذا الفاشل. إذا حتى حط جول من رده بجول. شفتوا؟ هلا راح نرده بجول. بس شوي هلا نرده. شفتوا؟ قلت لكم 4-2. وهلا نجي طريقنا شق وشق نكسره. لأنكو صوت المكنس إذا ما كنتوا سامعيننا هلا أنا رح أتأكد من الفيديو. بس صوت المكنس عالي. بعرف. يلا هلا بعد ده رح صوركم فيديو تاني عن فري فاير. برجع رح صور فيديو لا مش فري فاير،
شو اسمه لعبي انا بلعبها تاني. يا حول هواكم بالالعاب كتير. انا إيه؟ مش محتاج جول. دور تحت الجول. هلا رح نخفف شوي ورح نحط رواق. شفتوا كيف عم بقلكن نطلع طلوع نصف الارض. منتجات من الصين بأفضل الأسعار. نشق على الارض شاء. لينا نفتح. بتقول بيتوتر. اوه منيح. اوف ضعيف. صار عندك جنب نوحدة. هيدا مش هنهتم هلا اخر شي. كونتينيو ماتش. اوه لا ضعيف. بس مازال انتوا واقفين لحد رح نربحوا. انتوا عم توقفوا حدي. عم توقفوا. شقينا الأرض لسبيل أنا. وهيدي يمكن ارجع انزلكن اياها العبها. هلا شايفينها. ادفع قصدي انه ادفع مصاري حق. ادفع مصاري عادية حق. بس هذا